أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. نسمو بسم الله ونصلوا على نبينا رسول الله، اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. السلام عليكم خواتاتي الزينات، كي راكم دايرين؟ امهاتي الغاليات، حبيباتي في الله، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا بصحة جيدة وتكونوا مهنيين، امين يا رب العالمين. جميع وحده راهي معايا هنا في القناة نشكرها بزاف بزاف حبيباتي على دعمكم وعلى تعليقاتكم الايجابية وعلى تحفيزكم اخواتاتي. والله العظيم لا فرحت بزاف كي قريت تعليقاتكم. شنو نقول لكم؟ الله يعطيكم ما في قلوبكم ان شاء الله. قدام ما نبدا الفيديو خواتاتي نطلب منكم ترفدوا يديكم في هذه الدقيقة حبيباتي، تدعوا معنا لواحد الاخت راهي في القناة قالت لي حنبوكي ادعي لي، قولي الاخوات معاك يدعوا لي، لعل وعسى ربي يقبل دعوه وحده فينا. يقول لك دعاء الغيب مستجاب. نقولوا راها في 15 عام ربي ما رزقهاش بالذريه، نقولوا ان شاء الله ربي يكرمها وربي يحل حزامها وربي يفرحها بالذكور وبالاناث ان شاء الله يا رب العالمين. اللهم لا تذرها فردا وهي خير الوارثين. ثاني واحد الاخت خسرت مولودتها، ثاني ان شاء الله ربي يعوضها العوض الجميل بالتوأم ان شاء الله يا رب العالمين. هذه هي، وجميع وحده في قلبهاش امنية ان شاء الله ربي يحققها لها. والله يا خواتاتي كيما راكم تدعوا لي حتى انا ندعيكم، كي نقرا تعليق تاع وحده وتقولي ادعي لي تم ندعي لها وندعي لها من خالص القلب. هذه هي خواتاتي. هنايا كنت نوريكم في الخضرة خواتاتي وكنت نقرش عليه حيه جابها له حيه ما جابهاليش. انا خواتاتي الخضرة نشري من السيمانة للسيمانه، ما نقولهاش كاع جيب لي حتى تكمل لي، حتى السيمانة الاخرى نعاود نشري كيما هكا وهي رايحة. ايا ونعرفوا كي نقمروا خواتاتي في ديارنا، كل وحده وعندها تدبيره وكل وحده كيفاه تتمشى. وان شاء الله واحد الاخت ثاني قالت لي شاركينا مصروفك الاسبوعي ولا الشهري، ان شاء الله كاش نهار خواتاتي نشاركه معاكم. وبالنسبة تما خواتاتي هذاك وين كنت داخله مع عند سلفتي، هذاك وين كنت نفتش في المصروف اللي جابه لي. الحق الصراحة ما عييت نحلف وانا نحلف وهي تحلف، قالت لي والله غير تقعدي تباتي. mais قلت لكم رحت معاها ودهمت عندها وكاع وبات عندها خواتاتي، وصلت مدرتزه للدار واحد والف غير بلاصته والله العظيم. هي كاع ما والفناش نخرجوا بلاصة نجو مدردين، نقول لك كنا معرسين. المهم هنا خواتاتي غير درت الفطور وقليت لهم شوية تاع frites omelette وغسلت مواعيني وكاع. ايا ورقدت، ايا وداتني الرقده خواتاتي، داتني الرقده. ايا كي نوضت والله قلت غير نديرها شوية خفيفة، حتى مع الربعه درتها خواتاتي، الربعه ولا الربعه ونص والله العظيم. ايا قلت نشاركه مع خواتاتي هذا الملوي كيما يقول لك هاك امك هاك بويك تمتم ما تدلكيه ما والو. هذه هي. وبالنسبة للاخوات اللي قالوا لي شاركينا وصفه تقوية الشعر، والله يا خواتاتي قلت لكم هذه الوصفة درتها كاع mais كنت عزبه ومجربتها. انا يا الزوج تاعي مازال ما خلصش خواتاتي، راني قارح فيه يخلص ان شاء الله ونهود نشري الصوالح اللي راهم خاصيني. انا بروحتي راني باغية نديرها ان شاء الله، كي نبغي نديرها اكيد نشاركها مع خواتاتي. واللي تبغي ديرها وراهم واجينها الصوالح فيها السدرة خواتاتي، تشري بغيتي السدرة تشريها normal وتطحنيها وتدقيها نتيا، زعما نتيا كيما حنا نقولوا تطحنيها. بغيتي تشريها مطحونه، هي تشريها ورق وتطحنيها نتيا خير. وفيها خواتاتي الحنة، وهذه الوصفة اللي ديرها ما تكونش صابغه شعرها باش اللون تاع الشعر تاعها ما يتبدلش. وفيها خواتاتي القرنفل وفيها البصله وفيها زيت زيتون. المهم هادو المكونات فيها. نخلطوا نديروا حبه تاع بصله حمراء خواتاتي، نقطعوها بين زوج ونديروا فيها، ونديروا كمشه تاع حبه قرنفل في طاوه، نديروهم يغلو خواتاتي. باغي نعطيكم الوصفة غير كيما هكا حتى يولي هذاك الماء صفر. نديرو تاني العبار تاع حنة مع عبار تاع سدرة خواتاتي، والسدره تحرش الشعر. من مورا هذه الوصفة directement نديرو سيروم ولا نديرو ماسك. المهم خواتاتي تغلظ الشعر كيما حنا نقولوا تغذيها. قلت لكم ترونوا هذيك الحنة مع هذيك السدرة، ترونوها بهذاك الماء تاع البصل والقرنفل، وديروا فيها زوج مغارف تاع زيت زيتون. ايا وديريها خواتاتي، تخلوها ربع سوايع في شعركم، ومن بعد دوشوا تغسلوا شعركم قلت لكم، وديروا الماسك ولا ديروا السيروم، خاطرش هي تحسي باللي الشعرة شوية حرشت من مورا هذه الوصفة. المهم قلت لكم خواتاتي كيما هكا الطريقة، وان شاء الله ثاني من نديرها نشاركها معكم خواتاتي. انا مازال ما راهمش واجدين الصوالح، وثاني خواتاتي راني باغي تنمقصه وكاع، مانيش باغي نضيع الوصفة غير كيما هكا، باغي نمقصه عاد نديرها ان شاء الله لحيانا ربي، نشوفوا ايه ربي شرع كاتب. هنا يا خواتاتي نولوا للوصفه تاعنا. قلت لكم درت غرفيه تاع فرينه، درت غير 4 حبات الشيره، تعرفوني انا ندير غير على حسابي. وهذيك البيسكوي اللي درته ولا ديك التحلية كلاوها وليداتنا، mais كانت عندي سلفتي وكاع الحق عندو عليها كلاوها بصحاتهم. ايا قلت لكم انا نبغي العشويه الشيرات، درت غير 4 حبات، درت غرفيه تاع فرينه وغرفيه تاع سميد، مغرف تاع عسل، كانت عندي في الفرجيدان والملح، هذا مكان. ونخلطو بالمخلط غير بالماء بارد خواتاتي. قلت لكم ما تدلكيه ما والو، شوا نطروه شوية باش يدير لنا كيما حنا نقولوا يدير لنا العلك. ودرته في sachet ريح هيا ورحت توكيت، ومن بعد وليت درته خواتاتي même pas 10 دقائق ريح، هذا ما كان. وهنايا درت غير 8 حبات خواتاتي، نبغيه يجي شوية ملحم، ندير حبه في حبه، وكاين اللي تبغيه رقيق، كل وحده وخاطرها. تبغيه رقيق يقطع لك 8 حبات، هاد ال quantité كيما نقولوا تاع غرفيه فرينه وغرفيه سميد. تبغيه ملحم ثاني قلت لكم يقطع لكم غير 4 حبات، ديري حبه في حبه. هذه هي خواتاتي، راهم جايين الافراح وجايين المناسبات وكاع، كيما ال résultat تاع ال BEM ان شاء الله تخرج في ال 15، ربي ينجح وليداتكم ان شاء الله وربي يفرحكم بيهم ان شاء الله. كيما هكا خواتاتي ديري عركة تاع ملوي تسقدي بها ضيافك، تزيدي معاها حبيبات كاطو، يا وانتيا كيما قالك حمرتي وجهك. هذه هي ان شاء الله ال résultat تخرج نهار الاثنين، نقولوا ربي يفرحهم ان شاء الله. هذا ما نقولوا ربي يقدر الامهات اللي راهم واقفين على وليداتهم واقفين على ديارهم. هنايا ذوبت شوية تاع دهان كيما هكا باش ندير التوريق، ونحل بالزيت خواتاتي. وهذاك السميد رطب درت فيه نصف sachet تاع خميره الحلوى باش يجيني لداخل مورق ويجيني ما تجيش ورقة لاصقه في اختها كيما نقولوا، فهمتوني. هي هذه يا خواتاتي عندكم، والله ما رانيش نحله زعما كنا نحله normalement راه داير كيما حنا نقولوا العلك، نقد نكسله وكاع، بصح راني غير كيما هاك خواتاتي، خاطش عليه باغي كي ندير حبه في حبه تعاودي تاني تحلية وديري في الطاجين تما تعاودي ترقي، فهمتوني. هذه هي، ها ندير حبه في حبه كيما هاك خواتاتي ونخليه يريح ايا ونحله، نكبر الحبة تعرفي يجي مربع كبير ويتورق كي تحلية. هذه هي، نتمنى ان شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم حبيبات قلبي، ونتمنى ان شاء الله عجبكم الروتين تاعي وعجبكم الفيديو تاعي. مانيش نبغي نحط لكم روتين كل يوم خواتاتي هكا غير باه ما تملوش، نبغي ندير لكم نهار بنهار من ديك خواتاتي. وال connexion تاني راني نعمر غير تاع الشهر، نفليكسي هذيك 100,000 ان شاء الله. راني متمنيه نشري الموديم، والله مازال ما شريته خواتاتي. تفكرت تعليق تاع واحدة الأخت راها معانا ربي يحفظها، قالت لي أم البنات بغيت ننصحك باش ما تنخلعيش وتتشوكي كيما أم لوجين، قالت لي من قلعوا لها المنحة الزوج تاعها، قالت لي normalement كي يسوروه ça y est يقلعوها لك يا حواجة، ça y est يقلعوها لي وخلعت وفات الحال. أنا في شهرين ما خلصتهاش. المهم والله تعرفوا خواتاتي جاتني لحظة إدراك، قعدت نقول تبريدي هذيك المنحة ما درت بها حتى حاجة، موديم وما شريتهاش اخواتاتي، هي غاضتني كي قلعوها لي. عاود قلت ولي انا قبل المنحة كنت غير موالفه بالدراهم، هات بلادي كنت قاعدة غير كيما هكاك زعما هما تكرموا علينا وداروا لنا ديك المنحة، ها غير كي بكري كي اليوم رانا راضيين بالشي اللي كتبه لنا ربي. المهم الرزق راه في السما خواتاتي، كاين المنحة كي غيرها، كل واحد ربي راه داير له رزقه، وكل واحد راه مسطر له ربي كيفاه يعيش ملي كان نقطة تاع كيما قال لك دم في كرش امه. هذه هي، واحد ما يتقلقش على رزقه ويحمد ربي على الشي اللي عنده. وواحد شوفوا والله يا خواتاتي عن تجربه، قد ما تحمدوا ربي قد ما يعطيكم. انا راني مجربتها في روحي، نهار اللي نرضى ونحمد ربي كيما قال لك الليل مع النهار ما تحسش كاع رزقي من يجيني. وخطرات تجينا هذيك خواتاتي لحظة تاع نضحكوا كاع، الله يهدينا. هذا ما نقول. غسلت مواعيني قلت والله ما راني شاربه داك الفنجان تاع القهوة حتى نغسل مواعيني ونقي دوك الزيوتات هكا باش نستغل اختي نجمع عليه، غير يقول الله اكبر المغرب صلي المغرب نوض ندير حشايه. اختي عينا من الكوزينة غير واقفين واقفين صاير، انا باغي نريحو باغي ندير la retraite. المهم خواتاتي هذا هو الملوي، قلت لكم ما تورقيه بزاف، ما تدلكيه، ما طيحي كتافك ما والو، هاكم موك هاكم بويك تم يوجد. و surtout لا جاك ضيف الغفلة ولا تحمري وجهك خواتاتي، درت غير بحبات زعما باغي نزيد غير حبه جارتي خواتاتي ايا، ولي بقى نتقهووا بخير وبركة. شوفوا خواتاتي يعني نقول لكم الصبر، نحط التليفون نقسم لكم حبه يجي خواتاتي، شنو نقول لكم يجي مرق. اي على بالي بلي قاع ديروا خواتاتي، انا ما رانيش محترفه فيه ولا هذه الطريقة تاعي، قلت لكم تاع من نكون مقلقة وصاي. المهم الصبر خواتاتي، دوك نقسم لكم حبه. شوف نبغي حمار كيما هاك، شفتوا خواتاتي؟ هاي شهيتكم في الجنة وسمحوا لي حبيباتي. من كل قلب خير تبدا حكايتنا لتجوب كل الأرض بحثا عن سعادتنا، هي حاجة للروح أن نحيا كرامتنا، ما من سبيل كالعطاء يسد حاجتنا، فاستبشروا إن تنفقوا من خيركم زادت ودامت نعمة رويت بنهر عطائكم، الخير آت لا محالة هل يمر خلالكم. الخير آت. مهما تقلبت الأمور وتزلزلت عاد الثبات، مهما تمنعت الظروف. وهنا يا خواتاتي راه المغرب ضربت تسيق، الله الله الحوش هكا. دوك نفرش لبنياتي يلعبوا، ونقول لكم اللي وصلت حتى لهنا ما تنسانيش بال j'aime واشتراك حبيباتي. نقول لكم تهلاو لي في رواحكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة.